بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. بعد أن نهى الله تبارك وتعالى عباده المؤمنين أن يتخذوا عدوه سبحانه وتعالى أعداءه وأعداءهم أولياء، وضرب الله تبارك وتعالى مثل بإبراهيم ومن معه، قال: لقد كان لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه أن لا تأتسوا بهذا فتدعوا لآبائكم، لأن كان دعوة إبراهيم لأبيه لما قال له لأستغفرن لك، قال جل وعلا أنها كانت يعني عن موعدة وعدها إياه، قال: وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه، فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. فهذه الله تبارك وتعالى جعل إبراهيم عليه السلام ومن معه أسوة للمؤمنين في مفارقتهم لأهلهم في الدين. قال: لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتولى، أي عن طاعة الله تبارك وتعالى وأمره بالموالاة في الله والمعاداة في الله، فإن الله هو الغني أي عنه وعن كل ما سواه سبحانه وتعالى، الحميد المحمود سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا: عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. وعسى من الله للتحقيق، وقد فعل الله تبارك وتعالى في أن كثير من هؤلاء يعني المشركين المعاندين لله ورسوله والمحاربين رجعوا مرة ثانية إلى الإسلام، ولما دخلوا في الدين أصبحوا أولياء وأحباب وإخوة للمؤمنين. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم في الله عز وجل مودة، وذلك بأن يعودوا إلى الإسلام. والله قدير سبحانه وتعالى، فهو يعني الذي قلوب العباد بيده سبحانه وتعالى يقلبها كيف شاء. والله غفور رحيم مسامح كريم سبحانه وتعالى يغفر لهؤلاء. وقد ذكرنا في الحلقة الماضية حديث عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه، وهذا مثال في مثل هذه الآية، فإنه قد كان محاربا معاندا لله ورسوله، ثم إن الله تبارك وتعالى أدخل الإيمان عليه ومعه مجموعة كبيرة كخالد بن الوليد وعكرمة بن أبي جهل ومجموعة عظيمة، ودخلوا في الدين، دخلوا في الإسلام قبل فتح مكة. يقول عمرو بن العاص: لما أتيت أبايع النبي، أدخل الله تبارك وتعالى الإسلام في قلبي، وأتيت أبايع النبي صلوات الله وسلامه عليه، فقلت: يا رسول الله أمدد يدك أبايعك. يقول: فلما مد رسول الله يده قبضت يدي، فقال لي النبي: ما لك يا عمرو؟ فقال: قلت: وأشترط يا رسول الله. قال: تشترط ماذا؟ قال: أشترط أن يغفر لي. فقال قال لي النبي صلى الله عليه وسلم: يا عمرو، ألم تعلم أن الإسلام يجب ما قبله، وأن الهجرة تجب ما قبلها، وأن الحج يجب ما قبله؟ يعني أن الله تبارك وتعالى، والجب هو القطع من الأصل، يعني أن كل ما مضى من المشرك والكافر في حال كفره وشركه قبل أن يدخل في الإسلام فإن الله تبارك وتعالى يمحوه عنه بمجرد دخوله وشهادته أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله
ودخوله في الإسلام يزيل الله تبارك وتعالى عنه كل جرائمه وجرائره السابقة، ولو كان فيها يعني سب لله أو سب لرسالته أو معاداة أو قتل المؤمنين. كل هذا الله تبارك وتعالى يغفره له بمجرد دخوله في الإسلام، وهذا أمر عظيم. والله قدير والله غفور رحيم سبحانه وتعالى، هذا من مغفرته ورحمته جل وعلا. بل إنه جاء في الحديث أن الله تبارك وتعالى يضحك لرجلين يقتل أحدهما الآخر ثم يدخلان الجنة. والنبي يفسر هذا يقول يعني يكون هذا كافرا فيقتل رجلا مؤمنا فيدخل المؤمن الجنة، ثم يتوب الله تبارك وتعالى على قتله الكافر فيدخل الإسلام فيدخل الجنة. فالاثنين هذول دخلوا الجنة، وفيهم من قتل الآخر. لكن هذه رحمة الله تبارك وتعالى تنال من شاء الله تبارك وتعالى أن تناله. والله قدير والله غفور رحيم. ثم قال جل وعلا: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين، أي عن ولايتهم ومودتهم. فالذين الكفار الذين لم يقاتلوكم في الدين، قتال للدين، مو قتال يعني شخصي لأمر دنيوي، وإنما الذي يعادى في الله هو الذي يقاتل أهل الإسلام للإسلام، يقاتلهم للدين لأنهم مؤمنون. فهذا كافر، هذا عدو لله تبارك وتعالى وعدو لرسالته، وهذا يجب أن يعاد في الله. فالله يقول: لا ينهاكم الله، أي في هذه المودة والصلة، عن الذين لم يقاتلوكم في الدين. ناس كفوا أيديهم وما قاتلوا المؤمنين في الدين ولم يخرجوكم من ديركم وإن كانوا كفار، أن تبروهم وتقسطوا إليهم، يعني مع كفرهم ولكنهم يبرون، البر اللي هي أنواع الخير، وتقسطوا إليهم في العدل، تعدلوا معهم في كل أحكامكم، إن الله يحب المقسطين العادلين، أهل العدل. عفوا. وقد جاء في حديث الصحيحين حديث أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنها تقول: ذهبت إلى النبي وقالت له: يا رسول الله، إن أمي قد جاءت راغبة. وكانت أمها خرجت من مكة إلى المدينة وجاءت يعني لزيارتها وهي راغبة يعني عن الإسلام. قالت راغبة عن الإسلام يعني لا تريد الدخول في الإسلام، بقي على كفرها. أفأصلها؟ فقال لها النبي: صليها. فأمر بصلتها علما أنها مع الكفار وتعيش في مكة وهم قوم محارب، لكن هذه لأنها أمها ولأنها يعني غير داخلة في الحرب، فإن النبي صلى الله عليه وسلم أمر يعني بصلتها. وقد جاء أمر الله تبارك وتعالى يعني صلة الوالدين والرحمة لهم حتى مع كفرهم، كما في قول الله تبارك وتعالى: وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين، إنما بالحصر، ينهاكم الله يعني عن مودة هؤلاء الذين قاتلوكم في الدين. فهؤلاء الذين قاتلوا أهل الإيمان في الدين أعداء لله تبارك وتعالى وأعداء لأهل الإسلام، فيجب أن يعادوا حتى ولو كان أباه، ولو كان الأب أو الابن أو غيره. ولذلك قتل الصحابة، بعضهم قتل أباه وبعضهم قتل أخاه في سبيل الله تبارك وتعالى، ونهاهم الله تبارك وتعالى أن يتخذوا، قال: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. فهذا يعاد. قال: إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم. فقد فعلوا هذه الجريمة، أخرجوا أهل الإسلام من ديارهم كما فعل المشركون في مكة مع المسلمين، وظاهروا على إخراجكم، ظاهروا عاونوا غيرهم على إخراجكم. إذا كان هناك من يظاهرهم كما ظهرت بعض القبائل، ظهرت يعني قريش في هذا كبكر التي كانت حليفة، وكانت ظاهرت يعني قريش في إخراج المسلمين من ديارهم، وظاهروا على إخراجكم، ظاهروا المظاهرة المعاونة. أن تولوهم
يعني هذا نهي الله تبارك وتعالى أن تولوهم بأي ما يدخل في صنوف هذه الولاية من نصرتهم، من محبتهم، من تأييدهم، من كشف أسرار المسلمين لهم، من معاونتهم. أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. بهذا ختم الله تبارك وتعالى هذه الآية من التي العموم يتولهم، يتولى هؤلاء الكفار الذين هذه صفتهم، المحاربين لله ورسوله، والذين عملوا هذه الجرائم مع المسلمين في أن أخرجوهم من ديارهم، ظاهروا على إخراجهم. هؤلاء الذي يتولى مثل هؤلاء قال جل وعلا فأولئك هم الظالمون. وهم الظالمون بهذه الجملة المتمكنة في الخبرية الاسمية، يعني الظالمون حقا. هذا هو الظالم، إذا كان هناك ظلم فهذا هو الظلم على الحقيقة، فأولئك هم الظالمون. ثم قال جل وعلا يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم. العقد والصلح الذي كان بين النبي صلى الله عليه وسلم وبين قريش، صلح الحديبية، والذي وقع في السنة السادسة من هجرة النبي صلوات الله وسلامه عليه، أغفل قضية النساء، والذي نص عليه إنما هو قضية الرجال. وفيه أن من أتى النبي صلى الله عليه وسلم من قريش مسلما من المسلمين الذين كانوا في قريش، وأنه إذا أتى النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه فإن النبي يرده، فاشترطوا أن يرده النبي صلوات الله وسلامه عليه إليه. وقالوا أما من أتانا من عندك، يعني مسلم ارتد على عقبيه والتحق بعد ذلك بالكفار فلا نرد. وكان هذا من الشروط القاسية والتي جعلت كثير من الصحابة يعني يتململون ويكرهون العقد كله. بل قال الأحنف بن قيس كدت أن أرد على رسول الله أمره يوم حادثة أبي جندل، وذلك أن أبو جندل رضي الله تعالى عنه لما جاء يرسف في أغلاله وقال المسلمين أنا يعني هربت من الكفار وكذا وكذا وكذا، فقال أبوه قال له يا محمد أنا قد اتفقت معك قبل أن يأتي هذا، لا بد أن أخذه. فالنبي رجع وقال له يعني دعه لي. قالوا لسه لم نوقع. قال له لا عقد بيني وبينك إذا لم يعني تفعل هذا. قال النبي صلى الله عليه وسلم يعني دعه لي، يعني مجرد قال لا دعه. ثم إنه لما رد النبي صلى الله عليه وسلم أبا جندل إلى الكفار وأخذه أبو سهيل بن عمرو الذي كان هو الذي يعني وقع العقد مع النبي صلى الله عليه وسلم وهو الذي فوض النبي في شأن الصلح، اشتعلت حمية المسلمين وغضبوا غضبا شديدا جدا وقالوا كيف نرضى الدنية من ديننا؟ شلون نرضى إن من أتانا مستجيرا بنا ومن إخواننا مسلم من إخواننا كيف نرده إلى الكفار يعذبوه مرة ثانية؟ وفي هذا يعني ذكرنا أن الأحنف بن قيس من أحلم الناس رضي الله تعالى عنه يقول أيها الناس اتهموا الرأي في الدين فوالله لقد كدت أن أرد على رسول الله أمره يوم حادثة أبي جندل. وقال عمر في هذا الأمر ما قال رضي الله تعالى عنه. فالصلح لم يذكر شأن النساء، ثم لما بدأت بعض النساء يهاجرن من مكة مسلمات إلى المسلمين في المدينة الأمر أصبح مختلف. هل يمكن ويعقل أن يردوا لهم النساء؟ امرأة هذه ما تصديت، يعني رجل هناك يرد للكفار يعذبوه يضربوه يبقى رجل يعذب يضرب يسجن، أما امرأة فرت بدينها إلى الله تبارك وتعالى ورسوله شلون ترد؟ فالمسلمين قالوا لا يمكن نحن نرد امرأة تستجير بنا وتخرج من مكة وتأتي إلى المدينة ثم بعد ذلك نردها، ما لا يمكن يعني نفعل هذا. والمشركين أرادوا أن يلزموا المسلمين بهذا وأن شأن النساء كشأن الرجال.
فأنزل الله تبارك وتعالى في هذا قرآنا يتلى ويبين أن حكم النساء يختلف عن حكم يعني الرجال في هذا الأمر، وأن الذي اشترطوه إنما كان للرجال، وأما النساء فلهن حكم آخر. الله تبارك وتعالى بينه في هذا، وهو الذي حكم سبحانه وتعالى بين المسلمين وبين الكفار فيما يجب عليه الحكم في هذه المسألة. فأولا قال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن. أي مؤمنة تأتي مهاجر الله عز وجل فيجب اختبارها، فامتحنوهن يعني اختبروهن. يعني هل مجيئها وفرارها من الكفار إلى المسلمين فرارا لله ولرسوله وللإيمان، أم أنها مجرد أنها فرت لغرض آخر، لتتزوج رجل، لتخرج من إطار من يعني زوجها، من بيتها، من أبيها، هو فرار لله أم فرار لمعنى آخر من المعاني؟ فأولا يجب أن تمتحن، وهل هي مسلمة حقيقة ولا فارة وهي على الكفر؟ ينبغي أن يختبر إسلامها ودينه. قال جل وعلا: فامتحنوهن. ثم قال جل وعلا: الله أعلم بإيمانهم. فالإيمان الحقيقي لا يعلمه إلا الله تبارك وتعالى. المسلمين يحكموا على ظاهر الأمر من ينطق الشهادتين، ممن يفعل أعمال الإسلام الظاهرة، لكن حقيقة القلوب هل هو داخلها الصدق عندما شهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله؟ هل هو داخله الصدق صادق لله تبارك وتعالى أم غير ذلك؟ فهذا لا يطلع عليه إلا علام الغيوب سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: الله أعلم أي منكم بإيمانهن. ثم قال جل وعلا: فإن علمتموهن مؤمنات، أي بحسب الحال وبحسب الظاهر، علمتموهن هنا من العلم مؤمنات، فلا ترجعوهن للكفار. لا يحل أن ترجعوا يعني هؤلاء النساء الفرات بدينهن إلى الكفار مرة ثانية. لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن. لا هن يعني الكفار حل لهم. هذه المرأة التي تركت زوجها، هذا زوجها كافر، ما يحل لها، ما يحل لهذا الكافر أن تبقى هذه المرأة المؤمنة زوجة له. لا هن يعني المؤمنات حل يعني في إنها زوجة تكون حلال لهم للأزواج الكفار، ولا هم يعني الكفار أزواجهم الكفار يحلون لهن، ما يحل لهن يعني أن يعني يتزوجن ويبقين عندهن المؤمنات. ثم قال جل وعلا: وآتوهم ما أنفقوا. آتوهم، أعطوا الكفار الذي أنفقوه. يعني هذا زوجها الكافر يأخذ المهر الذي أنفقه، أنفق عليها مهر، أنفق عليها كذا، أعطاها ذهب، أعطاها ما أعطاها، يعطى، يعوض بالنفقة التي أنفقها على هذه المرة. قال جل وعلا: وآتوهم ما أنفقوا، يعني آتوا الكفار ما أنفقوا على زوجاتهم هذه التي فررنا منهم وأتوا إلى المسلمين. ثم قال جل وعلا: ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا أتيتموهن أجورهن. لا جناح، لا حرج عليكم أيها المؤمنون أن تنكحون، تتزوج هذه المرأة، علما هي تركت زوجها في مكة لكن خلاص انفصلت هذه عنه، أصبح بيد، فتتزوج بعد ذلك المسلم. قال جل وعلا: ولا جناح عليكم أن تنكحوهن يعني تتزوجوهن إذا أتيتموهن أجورهن. كذلك ما يقال لا والله هذه، بل يجب إعطاؤها مهر الزواج هذا، ولا يقال إن خلاص ما دام أنها فرت المسلمين لا مهر لها وتتزوج أي مسلم بلا مهر، لا، بل يجب أنها تتزوج وكأن لها يعني وليها، وكأنها تخطب وتعطى يعني كذلك يعني مهرها. وآتوهم ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، وأجورهن اللي هي مهورهن ونفقاتهن. ثم قال جل وعلا: ولا تمسكوا بعصم الكوافر. في مقابل هذا كذلك لا يحل للمؤمن أن تبقى عنده امرأة كافرة يعني على دين المشركين عنده في بيته. كذلك فأمر المؤمنون وهم في المدينة أن من كان عنده زوجة كافرة وتعيش معه وإن كانت في المدينة إنه يجب أن يفارقها. قال: ولا تمسكوا بعصم الكوافر، جمع كافر، ومعنى بعصمتها يعني أن تبقى في عصمة الرجل زوجة له، بل يجب يعني فصلها
يعني نهاية هذا الزواج. ثم قال جل وعلا واسألوا ما أنفقتم. واسألوا أي الكفار ما أنفقتم. عندما تذهب يعني هذه الزوجة الكافرة والمرأة الكافرة من المسلمين إلى الكفار، طالبوا الكفار بما أنفقتموه على هذه الزوجة التي خرجت وذهبت إلى الكفار. واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا. كذلك الكفار يسألوا أهل الإيمان الذي أنفقوه فيكون بينهم في تطبيق هذا الصلح، إنه والله جاتكم يعني فلانة وفلانة هذه تركت زوجها، غرم عليها زوجها كذا وكذا، يدفعوا لنا. وكذلك الأمر بالنسبة للكفار. وليسألوا ما أنفقوا. ثم قال جل وعلا ذلكم حكم الله يحكم بينكم. ذلكم هذا الحكم الذي ينزله الله تبارك وتعالى من فوق سبع سماواته وفيه من العدل هو الحكم العدل سبحانه وتعالى، وينصف الله تبارك وتعالى حتى الكفار، وهم كانوا كفار، لكن الله تبارك وتعالى يعني يأمر المؤمنين أن يطبقوا معهم هذه الشروط والعقود التي عقدوها معهم على هذا النحو، بما لا يعني يضيع يعني حقوقهم هذه المادية ولا يضيع حقوق المسلمين. أمر عظيم جدا. ذلكم حكم الله يحكم بينكم يعني المسلم بين المسلمين وبين الكفار في هذا الذي اختلفوا فيه في شأن يعني تطبيق هذه الشروط، شروط صلح الحديبية على النساء. والله عليم حكيم. الله عليم بكل الأمور سبحانه وتعالى حكيم، يضع الأمور في نصابها. وانظر كيف في هذا الحكم وضع الله تبارك وتعالى كل أمر في نصابه. والله عليم حكيم. ثم قال جل وعلا وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار، يعني فيه شيء من بعض يعني زوجات للمؤمنين لكن على الكفر وهربنا إلى الكفار، ولم يدفع الكفار يعني ما أنفقه المسلمون على هذا، وأردتم أن تعاقبوا الكفار في أنهم لم يدفعوا ولم يعني يعطوكم يعني مهور يعني هؤلاء الكافرات التي فررن من المسلمين الكفار، فأردتم أن تعاقبوهم. قال جل وعلا فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا. الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا يعطون مثل ما أنفقوا من المال كذلك الواجب للكفار عندهم، فتكون كشيء من المقاصة. فإذا كان وجب لهم مال للكفار للمؤمنات التي زوجاتهم المؤمنات التي فررن إلى المؤمنين، فعند ذلك يحول هذا، بدل ما يعطى للكفار يعطى لهؤلاء المؤمنين عوضا عن يعني المهور والنفقة التي أنفقوها على زوجاتهم التي خرجن من عندهم إلى الكفار. وإن عاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم، قال وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم، يعني عاقبتم يعني هذه الزوجات وعاقبتم هذا الكفار، فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا. ثم قال جل وعلا واتقوا الله خافوا الذي أنتم به مؤمنون. اتقوا الله يعني يا أيها المؤمنون اتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. تقوى الله تبارك وتعالى هنا لأن هذه في أمور يعني حقوق وتداخل بين يعني الواجب والحق، وأمر بالنسبة أيضا للكافر، يعني هي العقود حتى مع الكافر يأمر الله تبارك وتعالى بتقواه، ومعنى تقواه مخافته سبحانه وتعالى، لأن التقوى هي عبارة عن يعني الحماية. قول اتقيت هذا الأمر معنى احتميت به، احتميت منه. والله تبارك وتعالى يتقى يحتمى من غضبه من عقوبته سبحانه وتعالى، لأنه يؤاخذ بالذنب ومؤاخذته شديدة وعقوبته شديدة سبحانه وتعالى. فكل ذي لب وكل ذي عقل يجب أن يتقيه، والله كما قال جل وعلا واتقوني يا أولي الألباب، اتقوني خافوني يا أولي الألباب، يا من له لب وعقل ليتق الله، لأنه سبحانه وتعالى يعاقب بالذنب. إذا ما هناك من يخالف أمره يرهنه بعقوبته، إذا ما خرج
من إطار هذا الذنب الذي أذنبه، والذنب كل مخالفة للأمر الإلهي ذنب، أو من أمر الله تبارك وتعالى بطاعته، فمخالفة أمر الله تبارك وتعالى ذنب في الصغير والكبير، وكذلك مخالفة أمر من أمر الله تبارك وتعالى بطاعته ذنب. فكل من خالف الأمر الإلهي يبقى تعرض لعقوبة الرب تبارك وتعالى. ولا الإنسان يكون عمل حماية له من عقوبة الله إلا بمخافته بطاعته، وهذه المخافة تحمله على الإيمان به، وعلى فعل ما أمر الله تبارك وتعالى به، والانتهاء عما نهى الله تبارك وتعالى عنه، لأن هذا الاسم الجامع لمعنى يعني العبادة، الله خلقنا للعبادة، فسر في هذا، افعل ما يأمرك الله تبارك وتعالى به، انتهي عما ينهاك الله تبارك وتعالى عنه، صدق فيما أخبرك الله تبارك وتعالى. هذا كله معاني التقوى. ومعاني التقوى الإحسان، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لما سئل عن الإحسان قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. فيقول هنا جل وعلا: واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. الله الذي اتقى وصف الله تبارك وتعالى نفسه، قال: الذي أنتم به مؤمنون، وهذا يدخل في بيان كل صفاته سبحانه وتعالى. فإن الله تبارك وتعالى عرف المؤمنين بصفاته جل وعلا. الله الذي أنتم به مؤمنون هو الله الرب الرحمن الرحيم القوي العزيز الجبار المتكبر، بكل أسمائه بكل صفاته سبحانه وتعالى. فيقول لهم: الله الذي أنتم به مؤمنون، الذي عرفكم بنفسه سبحانه وتعالى اتقوه، خافوه سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا: يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. هذه الآية التي تسمى ببيعة النساء أمر الله تبارك وتعالى فيها النبي صلى الله عليه وسلم أنه يبايع النساء على هذه الشروط، ولأن هذه الآية فيها يعني أحكام كثيرة ومترابطة، إن شاء الله سنرجعها إلى الحلقة الآتية إن شاء الله. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.